السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم فستان بناتي ينفع من سن 9 سنين لحد سن 12 سنة حسب مقاسات البنوتة. أنا عندي هنا نص دوران الصدر للفستان 40 سنتي، نص دوران صدر الفستان. عندي هنا طول حردة الإبط 16 سنتي، طول حردة الإبط 16 سنتي. الادوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت خيط اليزا ديفا اللون الكناري واللون الابيض، معاه ابره رقم 2 ألمونيوم او ابره ستانلس 0. لو انت ما عندكيش ستانلس يبقى هتشتغلي بابره رقم 2. ده لو في حاله انك هتشتغلي نفس المقاس. انا عندي هنا الغرزه اللي على الصدر من مضاعفات العدد 3 زائد 2. انا عندي هنا غرزه الجراني من مضاعفات العدد 3، فعملت 116 غرزة حشو. أصبح عندي عدد غرز الجراني 38. يبقى الغرزة اللي موجودة على الصدر من مضاعفات العدد 3 زائد 2، فعملنا 116 غرزة. فلو انت هتعملي مقاس أكبر بتزودي من 6 غرز ل9 غرز. كل ما بنرتفع مقاس بنزود من 6 غرز ل9 غرز على حسب المقاس اللي انت هتعمليه. وتعالوا مع بعض نتابع باقي الخطوات. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. انا دلوقتي هعمل سلاسل على نص دوران الصدر، سلاسل على نص دوران الصدر. فلو انت عندك حاجه مظبوطه على البنوته ممكن تقيسي عليها السلاسل. هنشتغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انا هشتغل 117 سلسلة. بعد ما بنعمل السلاسل انا عملت 117 سلسلة، بنفردهم بالطريقة دي وبعد كده بنقيسهم بالمزور. بعد ما فردت السلاسل قستها بالمزورة ادتني حوالي 40 سنتي. بعد كده نشتغل فوق كل غرزة سلسلة غرزة حشو. هنسيب اول غرزة اللي هي غرزة الارتفاع ونشتغل في الغرزة التانية غرزة حشو. هنشتغل سطرين حشو. عدد الغرز هيبقى 116 غرزة حشو. هنشتغل سطرين حشو. انا كده خلصت سطرين حشو. هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود والف الشغل واسيب غرزة والتانية هشتغل فيها غرزة جراني 3 عواميد في نفس المكان. بعد كده هسيب غرزتين وفي التالتة غرزة جراني 3 عواميد في نفس المكان واكرر. هسيب غرزتين وفي التالتة جراني. لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهاخد اخر عمود هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها هشتغل عمود. بعد كده ارتفع 1 2 3 بمثابة عمود والف الشغل. عندي هنا التلات عواميد. الغرزة اللي في النص هشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود في نفس المكان واكرر. عندي العمود اللي في النص هشتغل فيه غرزة حرف في، عمود سلسلة في نفس المكان عمود واكرر لنهاية السطر. العمود اللي في النص من التلات عواميد، عمود سلسلة عمود. انا كده وصلت لنهاية السطر وهشتغل عمود في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده، يبقى عمود فوق عمود. بعد كده هرتفع سلسلتين والف الشغل
وعندي هنا اول غرزة حرف في هاخد في الضلع التاني، ادي الضلع الاول والضلع التاني، الضلع التاني هاخد فيه غرزة حشو وارتفع سلسلة، وعندي هنا الغرزة التانية هشتغل جواها نص عمود، بعد كده سلسلة واروح على غرزة حرف في التالتة واشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة في نفس المكان عمود. يبقى كده اول سطر تناقص اللي هنبتدي حردة الإبط. بعد كده هنشتغل غرزة حرف في فوق كل غرزة حرف في، غرزة حرف في جوه غرزة حرف في. يبقى في التناقص اشتغلنا سلسلتين حشو وبعد كده سلسلة وبعد كده نص عمود سلسلة واشتغلنا غرزة حرف في فوق كل غرزة حرف في. وصلت لنهاية السطر وعندي هنا آخر غرزتين حرف في، هاخد سلسلة بعد كده هناخد نص عمود بعد كده سلسلة بعد كده حشو بعد كده سلسلتين، وهنيجي هنا وناخد منزلقة، ناخد سلسلة الأمام ونقص الخيط عشان هنبتدي سطر جديد. هاجي هنا من أول غرزة حرف في زي ما احنا شايفين كده، وهنشبك الخيط وهنرتفع 1 2 3 4، وهنروح على غرزة حرف في اللي بعدها ونشتغل 2 عمود في نفس المكان بالشكل ده. بعد كده هنشتغل 3 عواميد جوه غرزة حرف في، الغرزة اللي بعدها 3 عواميد في غرزة حرف في، ونكرر في كل غرزة حرف في هنشتغل 3 عواميد بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وفاضل عندي غرزتين حرف في، هشتغل في أول غرزة 2 عمود، بعد كده هشتغل عمود بلفتين في آخر، عندي هنا الضلع الأول والضلع التاني، في الضلع التاني هشتغل عمود بلفتين، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين، بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وعندي هنا جوه غرزة الجراني هشتغل في الغرزة اللي في النص هشتغل 2 عمود في نفس المكان بالشكل ده. بعد كده هشتغل غرزة حرف في العمود اللي في النص، عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود في العمود اللي في النص، عمود سلسلة عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وهنيجي هنا في الغرزة اللي في النص وهناخد 2 عمود في نفس المكان، بعد كده هاخد عمود في نهاية السطر بالشكل ده، ارتفع 1 2 3 بمثابة عمود والف الشغل، وعندي هنا غرزة حرف في هشتغل جواها غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود، اللي بعدها برضو غرزة حرف في، غرزة حرف في جوه غرزة حرف في بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وهشتغل آخر غرزة حرف في، بعد كده عمود في الضلع بالشكل ده، ممكن بالطريقة دي وممكن بالطريقة دي. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل، وهسيب اول غرزة حرف في وادخل على التانية واشتغل 3 عواميد في نفس المكان، الغرزة اللي بعدها 3 عواميد في نفس الفراغ
بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل، وعندي هنا العمود اللي في النص هشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود في نص غرزة الجراني، عمود سلسلة عمود، عمود سلسلة عمود بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، وهشتغل عمود اخر عمود في السطر بعد غرزة حرف في. بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود والف الشغل. انا عندي كده اخر سطر تناقص اللي هو السطر السادس. احنا كده اشتغلنا 6 سطور، ادي 1 2 3 4 5 6 سطور تناقص. هاجي هنا في غرزة حرف في واشتغل عمود، بعد كده غرزة حرف في فوق كل غرزة حرف في. يبقى البداية اشتغلت عمودين، بعد كده غرزة حرف في فوق كل غرزة حرف في. وصلت لنهاية السطر واشتغلت اخر غرزة حرف في. بعد كده هشتغل عمود جوه اخر غرزة حرف في وعمود في نهاية السطر بالشكل. بعد كده 1 2 3 واشتغل عمود في نفس المكان، يبقى 2 عمود. عندي هنا غرزة حرف في هشتغل فيها جراني، 1 2 3. يبقى البداية عمودين والنهاية برضو عمودين. انا كده اصبح عندي 24 وحدة من غرزة حرف في. يعني انا كده عديت الغرز، عندي اصبح عندي 24 غرزة حرف في. برضو السطر اللي احنا هنشتغله هيبقى عندي 24 غرزة جراني. انا كان عندي في البداية خالص 38 غرزة جراني، لما عملنا تناقص اصبح عندي في نهاية السطر يبقى عندي 24 غرزة جراني. انا كده خلصت السطر زي ما احنا شايفين كده، وعديت غرز الجراني طلعوا معايا 24 غرزة، وقلت لك في نهاية السطر وبداية السطر عمودين. هنعمل كمان سطرين غرزة حرف في برضو في بداية السطر عمودين ونهاية السطر عمودين. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا كده خلصت السطور اللي هي عند حردة الابط. بعد كده هنعمل حردة الرقبة. هنحدد حردة الرقبة ازاي؟ يعني انا لو طول حردة الابط 16 سنتي هنخصم منهم طول حردة الرقبة، يعني 16 ناقص 9 هيساوي 7. يبقى هشتغل 7 سنتي من اول حردة الابط لحد بداية حردة الرقبة، يبقى الجزء ده 7 سنتي. بعد كده حردة الرقبة هتبقى 9 سنتي. الفرق ما بين الجزء اللي تحت والجزء اللي فوق بتاع حردة الرقبة هيبقى 2 سنتي، يبقى 7 سنتي 9 سنتي. طب لو طول حردة الإبط 20 سنتي يبقى 9 سنتي قصاد 11 سنتي. طب لو طول حردة الإبط 18 سنتي يبقى 8 سنتي قصاد 10 سنتي. دلوقتي هنبتدي نعمل حردة الرقبة. أنا حددت، طبعا احنا عندنا 24 وحدة، حددت 9 وحدات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 وحدات من الجراني زي ما احنا شايفين كده. بعد كده في الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود، عمود سلسلة وفي نفس المكان نص عمود، بعد كده سلسلة، وعندي هنا في غرزة حرف بي هشتغل حشو، بعد كده سلسلة، واجي هنا في العمود واشتغل منزلقة واخد سلسلة الامان وقص الخيط علشان نبتدي حردة الرقبة في السطر اللي بعده. بعد كده هنلف الشغل، وعندي هنا هنسيب الجزء ده كله وهنيجي هنا من اول غرزة الجراني وهنشبك الخيط
احنا عندنا 9 غرز جراني، فارتفع 1 2 3 4 واروح على غرزة الجراني اللي جنبها واشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة وفي نفس المكان عمود، واروح للغرزة اللي بعدها غرزة في فوق غرزة الجراني، عمود سلسلة عمود. بالشكل ده انا كده خلصت السطر، واصبح عندي في السطر التاني ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 8 غرز حرف في. طب السطر اللي بعد كده اللي هو السطر التالت في حردة الرقبة اصبح عندي 6 غرز حرف في، 1 2 3 4 5 6. بعد كده عندي في الغرزة الأخيرة هشتغل 2 عمود في نفس المكان، بعد كده اشتغل عمود بلفتين بالشكل ده في نهاية السطر. هرتفع 1 2 3 والف الشغل، وعندي هنا غرزة حرف في هشتغل فيها 2 عمود، بعد كده هشتغل 3 عواميد في نفس المكان لنهاية السطر. في كل غرزة حرف في 3 عواميد بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده انا خلصت سطر الجراني، وعندي كام غرزة جراني؟ 1 2 3 4 5 5 غرز جراني. طبعا دول عمودين مش بنحسبهم في الوحدات. السطر اللي بعد كده اصبح عندي 1 2 3 4 5 5 غرز حرف في، بعد كده هاخد عمود في نهاية السطر بالشكل ده. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل واتخطى اول غرزة واروح للي بعدها واشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود. يبقى كده اصبح عندي 4 وحدات من غرز حرف في السطر ده. كده التانية التالتة الرابعة. بعد كده اخر حاجة عمودين في نهاية السطر. هرتفع 1 2 3 والف الشغل واشتغل عمودين في نفس المكان. بعد ما اشتغلت عمودين في بداية السطر هشتغل غرزة جراني، هشتغل 3 وحدات من غرز الجراني. كده اول وحدة، التانية، التالتة. عندي هنا هشتغل عمود كمان عمود ومش هكمله، واخد عمود في نهاية السطر تناقص بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 والف الشغل واشتغل 3 وحدات من غرز حرف في. كده 1 2 3. بعد كده اخر عمودين في السطر. بعد كده ارتفع 1 2 3 عمود وفي نفس المكان عمود، يبقى كده 2 عمود في بداية السطر. وعندي هنا فوق كل غرزة حرف في هشتغل غرزة حرف في. انا كده هتوقف عن التناقص، هشتغل غرزة فوق كل غرزة. بعد كده اخر عمود في السطر بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 بمثابة عمود والف الشغل واشتغل جراني. هنشتغل برضو 3 وحدات.
في كل غرزة حرف B 3 عواميد. نهاية السطر 2 عمود، 1 2 3 والف الشغل واشتغل سطرين من غرز حرف V. احنا هنا في اول سطر نهينا بسلسلة حشو سلسلة منزلقة. الناحية التانية هنعكس، هتبقى منزلقة، فهنربط الخيط وهنرتفع السلسلة، بعد كده حشو، بعد كده سلسلة، وهاجي في الغرزة اللي بعدها واشتغل نص عمود سلسلة في نفس المكان عمود. يبقى احنا ربطنا الخيط واشتغلنا سلسلة حشو سلسلة، بعد كده نص عمود سلسلة عمود في نفس المكان. بعد كده هنشتغل غرزة الجراني 3 عواميد في نفس المكان في كل غرزة حرف V 3 عواميد. انا في بداية السطر زي الناحية التانية بالظبط عندي هنا 9 وحدات من الجراني، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. السطر اللي بعده اصبح عندي 8 غرز من غرز حرف V، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده هشتغل عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 والف الشغل. اسيب اول غرزة حرف V واروح للي بعدها واشتغل 2 عمود، بعد كده هشتغل غرزة حرف V فوق كل غرزة حرف V. يبقى المجموع عندي في السطر ده 6 غرز حرف V. السطر اللي بعده اصبح عندي 1 2 3 4 5 5 غرز جراني. بعد كده هشتغل غرزتين عمود في نفس المكان في نهاية السطر، واخد عمود بالشكل ده. انا كده قفلت السطر. هرتفع 1 2 3 والف الشغل واشتغل غرزة حرف V فوق اول غرزة جراني، عمود سلسلة عمود. السطر ده برضو 5 غرز حرف V بالشكل ده. السطر اللي بعده اصبح عندي 4 غرز حرف V، 1 2 3 4. في نهاية السطر هشتغل عمود كمان عمود بالشكل ده. يبقى نهاية السطر عمودين بداية السطر عمودين ونهاية السطر عمودين، وعندي هنا غرزة حرف V 1 2 3 4. بعد كده ارتفع 1 2 3 والف الشغل، وعندي هنا غرزة حرف V هشتغل فيها 2 عمود بالشكل ده. بعد كده عندي هنا 1 2 3 3 غرز حرف V هشتغل 3 غرز جراني. تلات عواميد في نفس المكان. في نهاية السطر 2 عمود بالشكل ده. انا
انا كده خلصت السطور. بعد ما اشتغلنا غرز الجراني اشتغلنا 5 سطور، 2 غرزة حرف في وسطر جراني، 2 غرزة حرف في. طبعا عندي هنا ناحية حردة الرقبة عمود واحد، وعندي هنا ناحية الإبط 2 عمود، وما بينهم ال3 وحدات، سواء ال3 وحدات غرزة حرف في او ال3 وحدات غرزة جراني. زي ما احنا شايفين كده. عندي هنا عمود، بعد كده غرزة حرف في عمودين، عمود غرزة حرف في عمودين، عمود غرزة جراني عمودين، عمود في عمودين، عمود في عمودين. ونخلي بالنا من اتجاه الخيط بالشكل ده. وبنعد عدد السطور، يكون العدد الناحيادي قد العدد الناحيادي. بعد ما بتنضفي الخيوط انت بتحددي الماركر في ظهر المكان اللي انت بتنضفي فيه الخيوط، عشان ما تتلخبطيش بين الوش والظهر. ده كده مكان تنظيف الخيوط بالشكل ده. دلوقتي هنعمل الورد اللي موجود على الصدر في الجزء اللي موجود في الامام. انا عندي هنا 116 غرزة حشو. انا حطيت ماركر في النص علشان هنشتغل غرزة زيادة في النص، يبقى المجموع في نهاية السطر 117 غرزة حشو. فهشتغل سطر حشو وفي النص هشتغل غرزتين في نفس المكان. انا كده اشتغلت غرز حشو، وعندي هنا الغرزة اللي في النص هشتغل فيها 2 حشو. بعد كده غرزة فوق كل غرزة، يبقى المجموع في نهاية السطر 117 غرزة حشو، علشان الغرزة اللي احنا هنشتغلها من مضاعفات العدد 8 زائد 5. فاحنا هنشتغل 14 وردة، ال14 وردة في 8 ب112، 112 زائد 5 غرز يبقى المجموع 117 غرزة. انا كده خلصت السطر. هرتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة، برضو المجموع 117 غرزة حشو. انا كده خلصت سطرين الحشو. هرتفع سلسلة والف الشغل وفي نفس المكان غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 4 5، واسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حشو، وارتفع سلسلتين واسيب غرزة وفي اللي بعدها هشتغل غرزة بف. 1 2 3. اخرج من ده كله يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3، واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل حشو بالشكل ده، وارتفع 1 2 3 4 5، واسيب 1 2 3 وفي الرابعة حشو، وارتفع سلسلتين واسيب غرزة وفي اللي بعدها اشتغل غرزة بف، لفة التانية التالتة، واخرج من ده كله يبقى عندي حلقتين على الابرة. اخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3، واسيب غرزة واروح للي بعدها واخد حشو، واكرر 1 2 3 4 5، غرزة التانية التالتة وفي الرابعة حشو بالشكل ده. نفس الخطوات لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وأصبح عندي 14 غرزة بف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 5 وأقفل بغرزة حشو في نهاية السطر.
بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة والف الشغل واخد حشو في السلاسل. بعد كده هشتغل سلسلة، وعندي هنا فوق غرزة البف هشتغل لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، هيبقى عندي حلقتين واخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 4 واخد حشو في نفس المكان، وارتفع 1 2 3 4 4 سلاسل وفي نفس المكان هشتغل غرزة بف 1 2 3 واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين. بعد كده في السلاسل هاخد حشو بالشكل ده واكرر سلسلة، وفوق غرزة البف هشتغل غرزة بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين واخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة بف لفة التانية التالتة. بعد كده اخد في السلاسل حشو بالشكل ده واكرر لنهاية السطر. احنا كده وصلنا لنهاية السطر، هنشتغل اخر غرزة مع بعض. نيجي هنا ناخد حشو في السلاسل ونرتفع سلسلة، وعندي هنا غرزة البف هشتغل فوقها غرزة بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين على الابرة اخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 في نفس المكان غرزة بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين واجي هنا في السلاسل اخد حشو بالشكل ده. ده شكل الورد. بعد كده سلسلة واخد عمود في الحشو. بعد كده هرتفع سلسلة والف الشغل وفي نفس المكان غرزة حشو وارتفع 1 2 3 4 5 واجي هنا في الاربع سلاسل اخد حشو وارتفع سلسلتين، وعندي هنا غرزة الحشو هشتغل فيها غرزة بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين واخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 واجي هنا في الاربع سلاسل اخد حشو وارتفع 1 2 3 4 5 واروح على الاربع سلاسل اللي بعد كده واخد حشو بالشكل ده وارتفع سلسلتين، وفي غرزة الحشو هشتغل بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، هيبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 في الاربع سلاسل اخد حشو. هنيجي هنا في نهاية السطر ونشتغل اخر زهرتين زي ما احنا شايفين كده. بعد ما اشتغلنا 5 سلاسل حشو هنشتغل سلسلتين، ونيجي هنا في غرزة الحشو هنشتغل بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين وارتفع 1 2 3 واجي هنا في الاربع سلاسل واخد حشو بالشكل ده وارتفع 1 2 3 4 5 واروح على الاربع سلاسل واخد حشو وارتفع سلسلتين، وعندي هنا بغرزة الحشو هشتغل بف لفة التانية التالتة واخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين اخرج من الحلقتين
وارتفع 1 2 3، وعندي هنا الاربع سلاسل هاخد حشو، وارتفع 1 2 3 4 5، وعندي هنا العمود اللي هو ارتفاع 3 سلاسل هياخد حشو بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلة مسافة، والف الشغل. عندي هنا في الخمس سلاسل هياخد حشو، بعد كده 3 سلاسل 1 2 3، وفوق غرزة البف هياخد حشو، وياخد 3 سلاسل 1 2 3، وفوق الخمس سلاسل هياخد حشو، وارتفع 1 2 3، وفوق البف غرزة حشو، واشتغل 3 سلاسل، وعندي السلاسل هياخد فيها حشو، واكرر لنهاية السطر بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، خدت 3 سلاسل، بعد كده حشو في السلاسل، بعد كده سلسلة وعمود في الحشو زي بداية السطر بالظبط. بعد كده ارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو فوق العمود، وحشو في السلسلة، وحشو فوق الحشو، وحشو فوق الثلاث سلاسل، 3 حشو فوق الثلاث سلاسل، وحشو فوق الحشو، و3 حشو فوق الثلاث سلاسل. هشتغل السطر ده حشو والسطر اللي بعده، وعدد الغرز برضو 117 غرزة حشو. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا نهينا بسطرين حشو زي ما بدأنا بسطرين حشو. انت عايزة تكرري سطور الورد طبعا ده بيرجع لك، هتشتغلي سطرين حشو بعد كده الورود، سطرين حشو بعد كده الورود، على حسب عرض الوسط اللي انت محتاجاه. دلوقتي هنعمل مع بعض الظهر علشان نضم الجزئين على بعض. زي ما احنا شايفين كده احنا في الظهر اشتغلنا نفس عدد السطور، سطرين من غير اي تناقص، وبعد كده اشتغلنا 20 سطر. هنشتغل مع بعض اخر سطرين. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، نشتغل في نفس المكان عمود. بعد كده عندي 3 عواميد، نشتغل في العمود اللي في النص غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود. عندي 3 عواميد، هشتغل في العمود اللي في النص عمود سلسلة عمود، بكرر عمود سلسلة عمود، بكرر عمود سلسلة نص عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلة، وهاجي هنا في الغرزة اللي في النص وياخد حشو، والف الشغل، وهاجي هنا اخد منزلقة وارتفع 1 2 3، وعندي هنا غرزة حرف بي، هشتغل غرزة حرف بي، غرزة حرف بي، فوقيها غرزة حرف بي، عمود سلسلة عمود، نفس الكلام في اخر غرزة عمود سلسلة عمود، وعندي هنا عمودين، هشتغل عمودين في نفس المكان. بالشكل ده. بكده اخر سطرين في الكتف. هشتغل نفس الخطوات. احنا الاتجاه ده اتجاه الغرز، احنا في السطر اللي قبل الاخير اللي هو 21 و22 احنا اشتغلنا في 21 في الاتجاه ده، فهنشتغل السطر 21 في نفس الاتجاه. هنيجي هنا، انا عندي غرزة
جراني 3 عواميد 3 عواميد 3 عواميد 3 عواميد 3 عواميد. دي 1 2 3 4 5. في الغرزة رقم 5 دي اللي هشبك فيها نفس العدد اللي هنا. ادي 1 2 3 4 5. طبعا معدناش ال2 عمود اللي في بداية السطر. هنشبك الخيط، نرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو. بعد كده سلسلة، وعندي هنا في الغرزة اللي في النص هشتغل نص عمود، بعد كده سلسلة وعمود في نفس المكان. بعد كده نشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود عمود سلسلة عمود في نفس المكان. بعد كده بنشتغل آخر عمودين، نرتفع 1 2 3. السطر 22 في الحردة هنشتغل عمود في نفس المكان، غرزة حرف في جوه غرزة حرف في. الغرزة التانية، الغرزة التالتة، غرزة حرف في. بعد كده هشتغل عمود في قلب الغرزة الأخيرة. بعد كده اخد سلسلة الأمان وأقص الخيط. احنا كده عملنا الناحيتين في الكتف، عملنا الناحيتين. احنا كده خلصنا الجزء العلوي اللي في الظهر. طبعا اتجاه الخيط مهم جدا. بعد ما خلصنا الظهر بالشكل ده، طبعا ده الجزء اللي بننضف فيه. زي ما قلت لكم احنا بنحط الماركر في الجزء اللي احنا بننضف فيه. اجيب الصدر على الظهر بالشكل ده. ده كده الظهر، ده كده الظهر. فهاجي هنا غرزة قصاد غرزة وبالإبرة والخيط، وأخيط غرزة قصاد غرزة من الناحية دي والناحية دي، غرزة قصاد غرزة. بعد ما خيطت الجزء ده هنخيط مع بعض الجزء التاني. هشتغل غرزة قصاد غرزة بالشكل ده كده. لنهاية السطر. أنا كده خيطت الكتفين. بعد كده هنشبك القطعتين الأمامية والخلفية. هنيجي هنا في أول غرزة غرزة حشو، وهنرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، وهنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة لنهاية السطر. أنا كده خلصت 117 غرزة حشو في الجزء الأمامي، وهشتغل برضو 117 غرزة حشو في الجزء الخلفي. هاجي كده واشتغل في أول غرزة في الظهر، الغرزة التانية هشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. أنا كده شبكت الأمام بالظهر بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر وآخر غرزة، وهاجي هنا أقفل بمنزلقة في أول غرزة من الأمام، وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. يبقى عندي هنا في الأمام 117 غرزة حشو، وفي الخلف برضو 117 غرزة حشو في نفس المكان غرزة حشو، واشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. احنا كده خلصنا سطرين الحشو اللي باللون الكناري.
زي ما احنا شايفين كده، وخيطنا الجزء اللي على الجنب، الابيض في اللون الابيض والكناري في اللون الكناري. بنخيط في ظهر الفستان، بنخيط غرزة قصاد غرزة، اللون الكناري واللون الابيض. بعد ما بتخلصي اللون الكناري بتنضفيه في نفس اللون بالشكل ده. بعد كده بنقص الخيط. ده كده الظهر، وده كده واجهة الشغل. دلوقتي احنا خيطنا الجنبين زي ما احنا شايفين كده.